نسجلوا في جوجل كلاس روم كاستاذ. دوك انت تروح لجوجل كلاس روم وتسجل فيه. ومن بعد لما تدخل اول حاجه تحب ديرها هي انك يعني you create a new class ولا a new module. دونك نكريو موديول جديد اللي رانا حابين ندرسوه عن بعد. دونك هنا حبيت لك نشير على حاجه، هي انه اذا راكم حابين تستعملوا كاع لي فونكسيوناليتي تاع جوجل كلاس روم لازم تطلبوا اكسس عن طريق يعني ابليكيشن. هنا اكيد تتعبزوا زعما باش تكريو ماده جديده، تقدروا هنا ديروا اون سافا بلس باش يو ابلاي فور يور سكول باش يكون عندها فول اكسس للجي سويت فور ايديوكيشن. وهذه اشير انه جوجل دايرتها فور فري لكل الجامعات في العالم. دونك لازم تستفادوا منها ولازم يعني ديروا ابليكيشن تاعكم. وهي الابليكيشن قبل كورونا كانت تاخذ 14 يوم باش يجاوبوكم، بصح دوكا they have expedited هذا التايم considerably. دونك تقدروا او بو دو 2-3 جور يردوا لكم ويعطوكم اكسي لكاع لي فونكسيوناليتي، وتقدروا في كاع الجامعه تاعكم تستعملوا جي سويت فور ايديوكيشن فور فري. دونك هذه فرصه لازم الجامعات الجزائريه تستغلها يعني. دونك فوالا احنا دوكا راح نكريو ماده جديده. ماشي بان ولا او من المقبل ولا دوكا بر؟ اوكي الكندي ثاني اذا تقدر تدير الزوم برك في لاباج باش نقراو التكست. كيفاش؟ دونك ابي يشوفوا السكرين تاعي هكذا صافا. اوكي دونك حنا دوكا راح اون فا كريي ماده جديده في جوجل كلاس روم. هنا نديروا الاسم تاع الماده ولا لو نو تاع لو كور. دونك مثلا بون انا انفورماتيسيان، دونك الافكار اللي عندي في المواد كلها عندها علاقه بالانفورماتيك، دونك سيستمز بروغرامينغ. دونك فوالا الاسم تاع الموديول مثلا تقدروا ديروا هنا كمبيوتر ساينس از ذا اوبجكت وديروا كريي. دونك هنا راح ندير لكم فقط نبذه يعني على هذا لوتي، ومن بعد انتم تقدروا بيان سور تكسبلوري لي زوت فونكسيوناليتي تاعو بتفاصيل اكثر يعني. بصح هو في العموم يعني جوجل كلاس روم is very very easy to use و it's super simplified. دونك فوالا احنا دوكا رانا كريينا موقع ولا اون باج لهذا الموديول رانا حابين نقروه عن بعد. دونك هذه هي لاباج نتاعو، هذا الاسم تاع الموديول من فوق. دونك فوالا دوكا نقدروا نبداو نديروا منشورات. وهذه المنشورات راح تكون فيزيبل للطلبه اللي رايحين يلتحقوا بهذه الماده. ودوك نحكوا على كيفاش الطلبه يقدروا يلتحقوا بالماده. مثلا هنا راح نكتب ان بوست كتكتب فيسبوك مثلا، هذيك شغل فيسبوك تكتب ان بوست، هذا البوست يروح لكاع الطلبه وثاني كتجيهم نوتيفيكاسيون باغ ايميل باللي كاين ان بوست جديد الاستاذ حطو. وتقدر دير مرفقات يعني، تقدر دير لي بياس جوانت، دير ان ليان، دير ان ليان جوجل درايف، ان فيشي، اون فيديو يوتيوب، وتقدر تبوبليي سوا يعني في اللحظه هذيك، ولا تقدر يو سكيدجول هذاك البوست يتبوبلي اوتوماتيكمون في وقت معين وانت تخير الوقت هذاك. دونك تقدر دير دي بوست يعني بزاف وتبروغراميهم في دي دات ديفيرونت وراح يتنشروا اوتوماتيكيا. دونك هنا راني درت البوست الاول نتاعي. دوكا راح نشوفوا كيفاش يعني يقدروا الطلبه يلتحقوا بهذه الماده ولا بالموقع تاع هذه الماده. ممكن تشوفوا هنا كاين ان كود، راك تشوفوا الكود هذا الكود راح يستعملوه الطلبه باش يلتحقوا بهذه الصفحه تاع هذا الموديول اللي خدمناه ولا تاع صفحه الموديول اللي خدمناها. دونك هذا الكود هذا الطلبه لازم تعطوه لهم باش يقدروا يلتحقوا بهذه الصفحه. دوك نشوفوا مثلا كطالب كيفاش نقدر نلتحق بهذا الموديول عن طريق هذا الكود. يعني دوك راني فتحت هذه سيتي نوتر باج، راني فتحتها هنايا وهنا راني مسجل كطالب ماشي كاستاذ بحساب واحد اخر جيميل. ودوكا دخلت جوجل كلاس روم. دونك تقولوا الطلبه تاعكم يدخلوا الموقع تاع جوجل كلاس روم عادي classroom.google.com.
ومن بعد واش يديروا الطلبه يروحوا يعبزوا على هذا الايكون هذه تاع البلاس ويخيروا جوين كلاس ولا جوين كلاس. دونك ومن بعد هنا يدخلوا الكود تاع الموديول هذا اللي خدمناه دوكا. كي يدخلوا الكود هذا راح يلتحقوا اوتوماتيكيا وراح ينضموا اوتوماتيكيا لهذيك الصفحه هذيك اللي خدمناها. خلاص هما دوكا راهم انا كطالب راني التحقت بهذا الموديول وراني نشوف البوست هذا تاع الاستاذ اللي كتبوه مقبل. دونك هنا راني نشوف البوست هذا وزعما تاع الترحيب، هنايا درت بوست تاع الترحيب ونقدر ندير كومونتير يعني، وهذا الكومونتير راح يكون فيزيبل بروف كيما فيسبوك ولا تويتر. دونك مثلا هنا نكتب ان كومونتير Donc, voilà. Donc, I hope the exams will not be very hard, but don't write this to your professors. This is just, a funny comment. So, donc, voilà. Donc, كي نديروا ريفرش دوكا انا كاستاذ راني نشوف الكومنت هذا تاع الطالب. بون هنا الطالب والاستاذ عندهم نفس الاسم بصح بون they should not يعني in a real setting. دونك هنا نشوفوا بيرسون، نشوفوا يعني قائمه الطلبه اللي راهم انضموا لهذا الموديول، لهذه الصفحه تاع الموديول. دونك يعني دوكا عندنا غير طالب واحد سجل. دونك فوالا الكود هذاك تبعتوه لازم كاع الطلبه تاعكم باش يسجلوا وتشوفوا شكون اللي سجل شكون اللي مازالش، شكون اللي مازال ما سجلش. هنا تقدروا تنفيتيو زعما طلبه وتحطوا بك الايميل تاعهم وتجيهم انفيتاسيون. هناك شو الاستاذ هو اللي ينفيتي الطلبه ديالكم، ماشي الطالب اللي لازم يلتحق ويدخل الكود. كاين طريقه هذه ثاني تاع الاستاذ يدخل الايميل تاع الطالب ومن بعد الطالب تجي اون انفيتاسيون بار ايميل ويقدر يلتحق بالصفحه هذيك تاع الموديول. هنا دوك نحكوا على كيفاش دوكا الاستاذ يقدر يدير دي زيكزامان، يقدر يدير دي هوم وورك ويوزعهم للطلبه نتاعو. دونك هنا بجوجل كلاس روم يعني حاجه مليحه فيه يقدر يخليك يعني تخدم دي زيكزامان ولا دي هوم وورك، ويخليك يعني حتى دير اون روبريك باش تنقط بها سلم تنقيط، ويخلي الطلبه يعني يديروا السبميشن تاعهم ثاني اترافير جوجل كلاس روم. دونك هذه حاجه يعني تساعد بزاف يعني الاستاذ على تنظيم الموديول تاعو اونلاين. دونك هنا فوالا دوك اون فا كريي دوكا راح نكرييو مثلا هوم وورك ان دوفوار. دونك فوالا هنايا راح نكتب التايتل مثلا تاع هذا الهوم وورك، يعني سيت ان لاب مثلا. هنا ديروا لو تيتر تاع الهوم وورك هذاك، وهنا ديروا لي انستركسيون تاع الهوم وورك هذاك. دونك هذا سي ان لاب مثلا، سي ان لاب يعني سي ان تي بي. دونك فوالا هذه سي ان تي بي عنده علاقه بالانفورماتيك توجور. دونك هنا تحطوا الانستركشنز باش الطالب يقوم بهذا اللاب هذا. وبيان سور تقدروا ديروا دي بيس جوانت، هنايا ديروا اجوتي يعني دي فيشي باغ اكزومبل بي دي اف فور ذا هاند اوت ولا فيديوز فور instructions. تقدروا يعني ديروا دي لين جوجل درايف، يعني تقدروا تكريو جوجل دوك ولا سبريد شيت ولا تبارطاجيوهم ثاني. دونك فوالا هنا تقولوا زعما البوينتس يعني for this assignment شحال البوينتس تاعو الماكسيموم نمبر اوف بوينتس. هنا عندك 100 وهنا ديروا الديدلاين تاع هذا الاساينمنت. زعما الديدلاين تاعو هذا نديروه مثلا ب 28، معناها الطالب لازم يسلم هذا الواجب هذا ولا التي بي هذا قبل هذيك المدة. وتحطوا الساعه تاع الديدلاين، وتقدروا حتى ديروا يعني روبريك جريدنج روبريك اللي هو سلم تنقيط تاع هذاك تي بي ولا تي دي ولا تاع الهوم وورك، باش الطالب يعرف وشنو هما يعني الخطوات اللي راح ياخذهم الاستاذ باش ينقط هذاك الهوم وورك ولا هذاك التي بي. يعني هذه حاجه مهمه يعني انا نشوفها، يعني
يعني درست مواد بزاف يعني في جامعه امريكيه هنا بوردو، وحاجه يعني اللي دائما نديروها كيما نعطوا الطلبه هوم ووركس ولا تي بي، لازم نقولوا لهم ثاني كيفاش راح ننقطوهم، يعني وشنو هما لي كريتير تاع التنقيط. هنا مثلا الكريتير الاول هو does the code compile، يعني اسكو الكود تاعك هنا باسكو هذا الهوم وورك هذا تاع انفورماتيك تاع برمجه مثلا، اول حاجه لازم تكون صحيحه هي الكود، لازم يكون يعني يكون صحيح، يعني على الاقل يكون يعني يتكومبيلا. دونك فوالا هنا مثلا does the code run without runtime errors ولا execution errors، يعني هذا استنوط كريتير، وتقولوا لهم زعما شحال راح ديروا points for each criterion. دونك هذه it's a grading rubric اللي تقدروا تاسوسيوها لاي هوم وورك ولا لاي دوفوار تكريوه في جوجل كلاس روم. ودوكا خلاص يعني رانا كملنا التحضير تاع هذا لو دوفوار هذا، ودوكا نديرو بوبليي لو دوفوار we can publish it، ولا نقدروا نبروغراميو يعني تبوبليي اوتوماتيكمون في اون دات اللي نحطوها هنايا. دونك خلاص دوكا عندنا ان دوفوار في لاباج تاع ترافو اي دوفوار. دوكا انا كطالب يعني هذه سي الانترفاس تاعي تاع الطالب، راح نشوف باللي راح يكون كاين حاجه جديده هنايا في الكلاس وورك. كي نروح للكلاس وورك راح يخرج لي باللي كاين دوفوار جديد، ونقدر نعبز عليه ونشوف لو دوفوار هذا الكونتوني تاعو شنو هو، ونقدر من بعد نديره. وهنا كاين حاجه سي جوجل كلاس روم يعطيكم كاستاذ access for your own space للمواد المتعلقه، يعني يعطيكم space on Google Drive for the files تاع الكورس نتاعكم. دونك هنا في لو ريبرتوار هذا تاع سيستمز بروغرامينغ نقدر ندير دي دوكيومون جوجل دوك ولا اي حاجه اخرى، وهاد لي دوكيومون كاع راح يكونوا بارطاجي مع الاساتذه الاخرين اللي مسجلين في جوجل كلاس روم كاستاذ، لان جوجل كلاس روم تقدر تسجل كاستاذ تقدر تسجل كطالب. دونك هنا مثلا نقدر نخدم ان جوجل دوك هكذا، وهذا جوجل دوك راح يكون في السبيس نتاعي، ونقدر من بعد ننشره مع الطلبه الا زعما نحب نوجهوا الطلبه، ولا ننشره مع الاساتذه، ولا ما ننشره مع حتى واحد، يعني نخليه برك يعني as a personal document وخلاص. دونك هنا فوالا كي تحبوا تبارطاجيوه روحوا ديروا روحوا الشيرينغ سيتينغز، روحوا بارطاجي، ومن بعد تما تقدروا تحطوا الايميلات تاع الناس اللي حابين تبارطاجيو معاهم هذا الدوكيومون. هو بار ديفو راهو بارطاجي مع كاع الناس اللي مسجله كاستاذ في هذا القسم. دوكا راح نحكوا دوك ثاني كاين حاجه سي عندكم ثاني access to Google Calendars اللي مربوط بالماده هذه اللي درتوها. دوك نشوفوا جوجل كالندرز وكيفاش تاكسيديو له. دونك هنا تروحوا جوجل اجندا، راح يفتح لكم ان جوجل كالندر تاع هذيك الكلاس. دونك هنا راكم تشوفوا بلي عندي كالندريه واسمه سيستمز بروغرامينغ. هذا الكالندريه هذا نقدر نحط فيه دي ديدلاين امبورطون تاع هذاك الموديول، نقدر نحط فيه المواعيد تاع لي كور، مثلا الا راكم ديروا الكور بالزوم تقولوا المواعيد تاعو في لا جورني، وهذا الكالندر راح يكون فيزيبل للطلبه تاعك باش هما تانيك يشوفوا يعني واش راهو يصرا في هذاك الموديول من ناحيه السكيدجولينغ. هنا تقدروا هذا الكالندر راح يكون فيزيبل للطلبه تاعك باش هما تانيك تشوفوا الجريدز تاع الطلبه وديروا لهم جريدز. يعني نشوفوا هنا باللي كاين بون. دوكا قبل ما نحكي على هذا الشيء نقدروا ثاني جوجل كي نديروا ترافو اي دوفوار تقدروا ديروا دوطخ تيب تاع هوم وورك ولا كويستشنز. يعني مثلا هنا راح ندير ان كيو سي ام كيسيون شوا مولتيبل ولا كويز، وتقدروا تستعملوا جوجل فورمز باش تكريو لي كيسيون تاعكم. وهذا تسهيل كبير يعني لانك عندك هاد لي زوتي تاع جوجل كلهم مربوطين مع جوجل كلاس روم
تاعك. وكنا نقدر ندير questionnaire ولا كويز، وهذاك الكويز راح يكون منشور يعني هوم ورك ولا كواجب منزلي يديروه الطلبه. يعني هنا مثلا عندك question is C a good language. نقدر ندير يعني questions واحد اخرين، ماشي لازم نقاط واحده وهكذا. دونك تقدروا مثلا يعني تبعتوه الايميلات محدده هذا الكويز هذا، ولا هو باغ ديفو راح يكون مربوط مع المنشور تاع الهوم ورك اللي درتوه كيما راح نشوفوا، وراح يكون ثاني عنده ان لين هذا الكويز هذا اللي درنا. دوكا راح ننشروا هذا الواجب هذا ولا هذا الكويز ننشروه مع الطلبه تاعنا مثلا. نقدروا نديروا مرفقات، ولا نقدروا نديروا مرفقات على شكل جوجل دوكس ولا جوجل سبريد شيتس. وهنا ندير بيبليي لو ديفوار. هنا دوكا كي نشرت هذا الهوم ورك هذا راح يكون فيزيبل لكل الطلبه اللي سجلوا في هذه الماده، كيما راح نشوفوا دوكا مثلا الانترفاس تاع الطالب راح يخرج لنا هذا الكويز اللي درناه دوكا. يعني هاي الانترفاس دوكا راكم تشوفوا كطالب راني شفت هذا الكويز خرج لي ونقدر نجاوب على لي كيستيون على الكويز هذايا، وهذوك لي ريبونس اللي راح نجاوب لي ريبونس تاعي كطالب راح يروحوا اوتوماتيكيا للاستاذ وراح يشوفهم الاستاذ. دونك فوالا I think I'm over time. دونك this was يعني هذه كانت شغل لمحه خفيفه على المين فانكشناليتيز تاع جوجل كلاس روم. والحاجه الاخيره فقط اللي يعني حاب نوريها هي الجريدز ولا لي نوت، النقاط يعني تاع الطلبه تقدروا تجريوهم عن طريق هذا البلاتفورم ثاني. دونك you just يعني go to grades ولا note بالفرنسيه، وكي تروحوا النوتس ولا grades you can then manage الجريدز تاع الطلبه. دونك تقدروا تعطيهم grades وتقدروا يعني تشوفوا يعني how many students have submitted and how many students have not and so on. Okay, I think I'm gonna jump off Luca and hand it over to Suhaib.